هذه عقيدتنا. قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. إطلاق العبارات التي يفهم منها التكفير أمر خطير. ابن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله. يا أخي الكريم، إيش علقنا على شهد هذه؟ عودناها في محاضرتين. شاهد نقف عندها ولا ما نقف؟ نحتاج نقف عندها ولا لا؟ يا أخي اللي رفعت يدك الله يجزيك خير، تفضل. أحسنت. علم فقط؟ علم ويتكلم به، واضح. كلامنا ينبغي أن يكون علميا. الشهادة هي علم يتكلم به الإنسان. أنت علمت الآن من صلى بنا؟ الشيخ محمد. تشهد على هذا؟ علمت فتكلمت. علمت لم تتكلم لست بشاهد. تكلمت من غير علم لست بشاهد. واضحة هذه؟ نعم. إذا بارك الله فيك، انتبه. طيب ما خطورة هذه؟ ما أهمية هذه؟ لماذا الشيخ يعيد يؤكد على هذا؟ لأن المليار مسلم يا أخي، المليار يقولون أشهد أن لا إله إلا الله. التحقيق العلمي العقدي شهادتهم صحيحة؟ كيف صحت شهادتهم وهم يطوفون بقبر فلان وعلان وعند الحسين وعند زينب وعند الرافضة غير ذلك من الشرك؟ أين شهادتهم أن لا إله إلا الله؟ أفسدوها ولا ما أفسدوها؟ والله يقول: إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. نحن بأمس الحاجة. اللي يقولك: وش جبتوا لنا وانتم تقولوا لنا في كلام كثيرة، نقول: تعالى مع كلمة أشهد أن لا إله إلا الله بوابة الإسلام، صحيح؟ أول ما يدخل به الإنسان إلى الإسلام، وآخر ما يخرج به من الدنيا، ومفتاح الجنة. نسأل الله أن يجمعني وإياكم فيها. فكيف لا نقف عندها؟ كيف لا نتكلم عنها؟ كيف نهملها؟ ماذا أستفيد أنا تكلمني عن كتاب الفرائض ولا كتاب كذا وكذا وأنا لم أفهم توحيد الله سبحانه وتعالى؟ انتبه، والله ليس هناك في الأمة أنصح من أهل السنة. نسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. طيب، الله الجنة، وماذا يريد الإنسان إذا حصل جنات النعيم؟ المسألة الأولى أنه شهد أن لا إله إلا الله. والآن إذا قلت للمليار مسلم: أنتم تشهدون لا إله إلا الله، نادوك من أصقاع الدنيا، من الصين شرقا وأمريكا غربا مرورا بالدول العربية وإيران المجرمة، ويقول: كلنا نقول أشهد أن لا إله إلا الله. فهل صحت شهادتهم يا مشايخ؟ هل فهموا معنى أشهد أصلا هم؟ إن الشهادة هي الإخبار بعلم، هذه بعموم الشهادة. لا تكون شاهدا، نعم، حقيقة مخلصا نفسك في أي قضية. قبل ندخل في قضية التوحيد، تشهد على أن فلان فتح هذا الباب أو أغلقه، نعم، أو أخذ كذا أو أعطى كذا، إلا أن ترى ذلك أو تسمعه بحواسك، نعم، وتعلمه يقينا وتتكلم به، وإلا أنت لست بشاهد. إذا علمت فلم تتكلم لست بشاهد، وإذا تكلمت عن غير علم فأنت شاهد زور. متى تكون شاهدا فعلا شرعا وعقلا ولغة؟ حينما تتكلم بعلم، هذه الشهادة. ولذلك قال الله: إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. وهم يعلمون. شهادة بغير علم ليست بشهادة، شهادة زور، شهادة زور. طيب، إذن هؤلاء المليار مسلم اللي يقولوا لا إله إلا الله وما تكفروناش، وإحنا نقولوا في أشهد أن لا إله إلا الله، خيركم علينا. نقول لهم: هل تعرفون ما تقولون؟ أنت تقول لا إله إلا الله وتقول أشهد أن لا إله إلا الله، وبطاقتك الشخصية مكتوب فيها مسلم، والجواز مسلم، وإلى آخره، ولكن أول ما تمسك فرامل السيارة تقول يا سيدي فلان. موجود ولا لا يا أخوة؟ أين شهادة أن لا إله إلا الله؟ عجيب. أين قولك لا إله إلا الله؟ أنت تدعو غير الله، أنت تستغيث بغير الله، أنت تندر لغير الله، أنت تحب غير الله أشد من حبك لله سبحانه. الله أخبر عنهم بهذا: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونه كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. أين شهادتك أن لا إله إلا الله؟ وهنا نرجع إلى ما قبل سبق ذكرته في الدروس. إن من أعظم المزالق التي تكون سببا في انحراف العبد هو كلامه فيما لا يحسن، وخاصة مسائل الكفر والإيمان،
وتكفير المسلمين على طريقة الخوارج في إطلاق العبارات الدالة على تكفير الناس أمر خطير عظيم. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لأخيه كافر فقد باء بها أحدهما. وجاء الإسلام بتقرير عصمة دم العبد المسلم وعرضه وماله. لا يجوز للإنسان أن يستبيح عرض أخيه بأذية أو أخذ ماله بغير حق أو سفك دمه بعد النطق بالشهادتين. وقد قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأسامة: قتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ قال: إنما قالها تعوذا يا رسول الله. فقال: أو شققت عن قلبه؟ فما زال يكررها على أسامة حتى تمنى أنه لم يكن أسلم ذلك الوقت. قد قال أيضا صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاتنا استقبل قبلتنا فذاك المسلم الذي له ذمة الله وذمة رسوله. فمن نطق بالشهادتين جرت عليه أحكام الإسلام الظاهر، فليس كل من ارتكب أمرا مكفرا يكون كافرا، بل يجب أن تتوفر فيه الشروط وتنتفي في حقه الموانع. وباب التكفير عظيم لا يتكلم فيه كل أحد، فالتجاسر على التكفير أمره عظيم، وخاصة إذا كان غير مستند لأمر شرعي ولا برهان من كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فيكون بهذا مخالفا لأهل السنة والجماعة. قد قال شيخ الإسلام رحمه الله أن الصحابة أجمعوا وسائر أئمة المسلمين على أنه ليس كل من قال قولا أخطأ فيه أنه يكفر بذلك، وإن كان قوله مخالفا للسنة، فتكفير كل مخطئ خلافا للإجماع. ونصوص الوعيد ونصوص الأئمة في الحكم على عمل ما بكفر أو فسق وغير ذلك لا يلزم منه ثبوتها في حق الشخص المعين إلا إذا وجدت الشروط وانتفت الموانع. والتجاسر في هذا الباب عظيم كما قال القرطبي رحمه الله: وباب التكفير باب خطير أقدم عليه كثير من الناس فسقطوا، وتوقف فيه الفحول فسلموا، ولا نعدل بالسلامة شيء. والحكم على رجل مسلم بخروجه من الإسلام لا ينبغي لأحد يؤمن بالله واليوم الآخر أن يقدم عليه إلا ببرهان أوضح من الشمس، كما ذكر ذلك الشوكاني رحمه الله. وإن مما يركز عليه أهل السنة في تدريسهم لكتب الاعتقاد هو بيان حقيقة التوحيد وتحذيرهم من الوقوع في الشرك، لا تجرئة المتعلمين على تكفير الناس وإطلاق العبارات، إطلاق عبارات قد أطلقها قوم من قبل فآل بهم الأمر إلى أن أصبحوا من جماعة التكفير. وما أمر الحدادية عنا ببعيد. فأهل السنة في تدريسهم لهذه الكتب يسعون إلى تصحيح الاعتقاد وليس لتكفير الجهل من عوام المسلمين. قد يقع في نفس كثير من المستمعين لهذه المقاطع بأن آباءهم وأمهاتهم وأخواتهم الجهلة الذين لا يعرفون ما يعرفه المتكلم وبعض المستمعين من معنى لا إله إلا الله قد يعتقدون كفرهم لأنهم لا يعرفون معناها، وهم داخلون في المليار المسلم الذي ذكرهم المتكلم وقال كيف صحت شهادتهم ويطوفون بقبر فلان. هذا كلام خطير في إطلاق عبارة التكفير، ولا أظن منصفا يسمعه إلا بان له خطأ هذا الكلام جليا واضحا. قد حكم المتكلم على مليار مسلم كما قال من الصين شرقا إلى أمريكا غربا مرورا على الدول العربية، لأن قال هل صحت شهادتهم.
هذا أمر عظيم. يقول في بطاقته الشخصية مسلم وجوازه مسلم، لكن إذا حصل أو تمسك أو تحصل له حادث سير مثلا يقول يا سيدي فلان. هذا ما هؤلاء يقول ما تنفعهم هذه الشهادة، هذه إطلاقات التي ذكرها المتكلم في كلامه، وهذه الإطلاقات لا أظنه هو نفسه إذا استمع وأعاد المقطع أنه لا يرجع عن هذه العبارة واضحة الخطأ. فكيف يسوق أن يحكم على مليار مسلم أنهم أفسدوا شهادتهم، وقد جاء عن حذيفة رضي الله عنه كان سنن ماجه وغيره عندما قال له صلة أو قال حذيفة رضي الله عنه يدرس الإسلام كما يدرس وشي الثوب لا يدرى حتى لا يدرى ما صيام ولا صدقة ولا نسك، ويبقى طوائف من الناس الشيخ الكبير والعجوز يقولون أدركنا الناس يقولون لا إله إلا الله، فنحن نقولها. فقال له صلة ما تغني عنهم لا إله إلا الله، كررها 3 مرات، وحذيفة رضي الله عنه يعرض عنه، ثم قال تنجيهم من النار، تنجيهم من النار، تنجيهم من النار. فليس كل من وقع في الكفر يعتبر كافرا، كما أنه ليس كل من وقع في بدعة يعتبر مبتدعا. والتكفير هو حق الله، فلا يجوز لأحد أن يكفر أحدا من الناس، كما قال ابن القيم رحمه الله والكفر حق الله ثم رسوله بالنص يثبت لا بقول فلان، من كان رب العالمين وعبده قد كفراه فذاك ذو كفران، فلا يكفر إلا من كفره الله ورسوله. وقد كان الإمام أحمد رحمه الله على جلالة قدره وما حصل له من الجهمية يقول لو قلت بقولكم لكفرت، ولكني لا أكفركم لأنكم عندي جهال. فينبغي على الطالب أن ينتبه إلى إطلاق العبارات التي يذكرها في درسه، ولا يسترسل في الكلام فيصل إلى ما وصل إليه بعض الخوارج. نسأل الله تبارك وتعالى لنا وله ولكم التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.